واخيرا البنات جبتكم معايا ال magasin ديال un euro، يعني كنتمنى انكم تلاحظوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا كاع les articles اللي عندهم. كنتمنى la vidéo يعجبكم، بقاو معايا حتى الاخر الفيديو باش تشوفوا كلشي. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناة ام امين. ايوا المهم اليوم كندير لكم هذا الفيديو هذا باش نشرح لكم سبب الغياب، حيت قلت لكم راني غنحط لكم علاش انا غبت عليكم على يوتيوب، شنو هما الظروف اللي كانوا عندي. ايوا المهم البنات، المهم نحط لكم هذه المقدمة هذه ومن بعد ندوزو la vidéo ديالنا. المهم البنات انايا راني حامله، يعني الحمد لله بالولد الثالث. هذاك الشيء علاش البنات غبرت، يعني ملي حملت صافي ما كانش عندي، راكم عارفين ملي كتكون حامله ما كيكونش عندك لا ال moral تصور لا والو، يعني صافي كنت عيانه بمعنى الكلمة، ما بقيتش قادرة انني نصور لكم لا في les magasins لا شي وصفه، صافي كرهت كلشي. كنت كنعيا وحتى الدوخه فيا، الدوخه بزاف، مجرد انني كندخل les magasins ما كنقدرش كنخرج دغيا. ايوا صافي داكشي علاش البنات غبرت. ايوا المهم كنتمنى منكم تدعموني وتشجعوني ان شاء الله باش نبقى نرجع تاني كما كنت نبقى نحط لكم فيديوهات جداد. وصافي داكشي اللي بغيت نقول لكم. واي وحده محرومة من وليدات الله يجيب ليها ان شاء الله يا ربي. انا كندعي مع كاع الناس والله العظيم، يعني اي وحده كتمنى الذرية الصالحة الله يجيبها ليها يا ربي يا ربي يا ربي، في هاد الايام ان شاء الله القريبة. ايوا صافي داكشي اللي كاين. المهم البنات انا دابا راني عندي جوج ولاد ودابا حامله بالثالث، يعني عندي ولد وبنت ودابا حامله ثاني الثالث. ايوا صافي داكشي علاش كنعيا وداكشي علاش ما كنحطش لكم فيديوهات، كنتمنى انكم تفهموني. ايوا المهم شكرا بزاف. ايوا صافي البنات انا دابا جبتكم معايا ال magasin un euro. شوفوا الدخلة ديالها كيفاش كتكون، انا غنخلي لكم العنوان ديالها في صندوق الوصف بالنسبة للناس المهتمين. المهم هنايا كتلقاو حويجات رخاص نتوما كتشوفوا، يعني كتلقاو des plastiques poubelle un euro، الصابون un euro، هادوك يعني داكشي pour nettoyage حتى هو un euro، يعني وكلشي عندهم رخيص صراحة. حطوا هنايا des boîtes ولكن راهم كبارين البنات 3 اورو. المهم ماشي عندهم كلشي un euro، un euro 50 3 اورو على حساب l'article، فهمتوني. هاد les boîtes دايرين من 3 اورو الفوق. هاد العلاقة هادي الصراحة زوينة ديروا فيها les manteaux وكلشي، دايرة 8 اورو. شفتوها كيفاش كتجي، راه كبيرة، تحطوها زعما حدا la porte هكايا وتعلقوا فيها les manteaux ديالكم. حطوا des miroirs هكايا 8 اورو، صراحة زوينين حيت الشكل ديالهم ديال الخشب تيبانو تقليديين بزاف. حطوا هكاك des paniers هكايا سميتو. حطوا شوية د الحويجات un euro، الحويجات البنات ديال ال bébé فيهم بزاف des leggings بالنسبة للبنات اللي مهتمين، فيهم بزاف des leggings و des maillots. هنايا حطوا هذوك السيكان فاش كديروا السلعة المغرب 2 اورو 50. ايوا هنايا البنات حطوا des gourdes، صراحة انا حمقوني خديت منهم وحده. شوف هادشي تيجيو البنات زوينين كيحمقوا الصراحة، ومعاهم واحد الخيط هكايا تشديها تماك باش ما تطيحش، فهمتوني. معاها واحد الخيط هانتوما كتبان لكم، صراحة زوينين ب 1.50 فيهم الاشكال والالوان بالنسبة للبنات اللي بغاوهم لوليداتهم المدرسة. ايوا صافي هنايا حطوا des boîtes، هذا سميتو فين كيدار les sauces البنات، يعني ديروا فيهم مايونيز ولا كيتشوب، فيهم الالوان، فيهم transparent وفيهم هاد les couleurs هذا، تعمروهم مثلا بكيتشوب وديروهم في الفريغو. حطوا هاد les plateaux هادو واقيلا 3 اورو الواحد، دايرين ماشي بلاستيك البنات بحال شوية قصدير هكاك. ايوا صافي حطوا هنايا بعض les produits، يعني عندهم بزاف د الحاجات. المهم البنات درت لكم غير دويره خفيفة حيت ال magasin عامرة. حطوا هكاك des éponges، شفتوهم شحال من pièce 1 اورو. حطوا des saladiers 2 اورو، صابون vaisselle 1 اورو البنات، 1 اورو القرعة كاملة، يعني الصراحة ما غاليش. حطوا هاد ال rangement هذا حتى هو، هاد الحلافي هادو حتى هما 1 اورو. حطوا هاد les pièces هادو 25 سنتيم بالنسبة للناس اللي كيديروا بزاف les gâteaux، des sablés. ايوا هنايا حطوا كاع les trucs اللي كيقطعوا بهم هكايا ديال الخشب، يعني كل وحده والثمن ديالها. كاينه حطوا des rangements 5 اورو، 4 اورو، وهذوك القطاعات راه فيهم 2 اورو، 3 اورو. شفتوا هنايا حطوا des décorations، des miroirs 5 اورو، يعني هذيك اللعيبة 15 اورو. ولكن هذا الشيء زوين حيت تقليدي. des bougies حتى هما حطوا هذا 20 اورو، واحد 15 اورو. هذا البنات فاش كتنشروا الحوايج بحال دابا الشتا ما كتكونش الشمس، تنشروا فيهم الحوايج هكا في الدار. ايوا نتوما كتشوفوا يعني بزاف د الحاجات صراحة زوينين وناقصين في الثمن، ماشي بحال les magasins الاخرين. ايوا حطوا هاد les boîtes هنايا، هذا ما عقلتش الثمن ديالها، المهم كون كيبان لكم ما عقلتش الثمن ديالها. المهم ديال les pâtes هادو. حطوا ثاني هاد les saladiers بهاد الشكل هذا 3 اورو، صراحة زوينين. ما عرفتش زعما الا ما كيتصداوش راه زوينين. حطوا هاد les casseroles هادو، ما عرفتش واش vraiment ديال، واش زعما ديال النحاس vraiment ولا غير مزوقين وصافي. 2 اورو. ايوا المهم البنات غير انا صورت لكم غير شوية وصافي حيت كنت زربانه، كانوا وليداتي في l'école. صافي حطوا هنايا les rangements هكايا باش تحطوا، باش تستفوا المعالق و les fourchettes وداكشي كامل 3 اورو. المهم عندهم بزاف ما يتشاف صراحة الله. المهم البنات كيحطوا حتى الحويجات، الصبابات، كلشي كل مرة يعني كيبدلوا، فهمتوا. ال magasin كتكون حاله ديما من غير واقيلا السبت والحد. كيحطوا حتى الحويجات بعض المرات يكونوا ناقصين الثمن، décoration بحال الناس اللي بغاو يديكوريو les chambres ديال البنيتات وكلشي. حطوا هاد الديكور هذا بحال هذوك ديال المغرب، يعني هذاك الطبق فين كيديروا مثلا الخبز mais فيه المراية من الوسط، فهمتوني. ايوا البنات المهم انا صورت لكم la vidéo البارح في نهار 3، ودابا يلاه كندير لكم تتمة المونتاج. غنحاول نحطو لكم اليوم الاربع 20 سبتمبر، 20 سبتمبر. نحاول نحط لكم la vidéo بالنسبة للناس اللي مهتمين بشي حاجة يمشيو يجيبوها. وما تنساوش غنحط لكم ديما l'adresse اي magasin يعني ولا سميتو، نحط لكم l'adresse ديالها في صندوق الوصف بالنسبة للناس اللي بغاو يمشيو ليها. ونحط لكم حتى انستغرام وفيسبوك. المهم بالنسبة لاي واحد بغى يصيفط ليا شي message ولا بغى يسول على شي حاجة. المهم البنات انا اليوم mercredi، ودابا جبت غير بنتي تلعب شوية في ال parc هنايا، قلت نمونتي لكم la vidéo باش نحطو لكم ان شاء الله في العشية. شكرا بزاف على المتابعة، حتى الفيديو الجاي، وما تنسوش ليا les likes. يلا بسلام عليكم.